السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي للجميع، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد عبر قناتكم قناة الكابتن محمد. برحب بكم أيضا في قناة الأخرى بنالتي سبورت. نادي الهلال السوداني في مواجهة النجم الساحلي التونسي، الجولة رقم 3 من دوري أبطال إفريقيا. مباراة هامة وصعبة ومصيرية لكلا الفريقين. الفرصة الأخيرة للنجم الساحلي، لكن هي فرصة جيدة لنادي الهلال لو اقتنص نقاطها، لكن لن تؤثر على حظوظه إن لم يحصل على نقاطها، بل ستكون أمامه فرصة قادمة. ولكن النجم الساحلي في الفرصة الأخيرة بعد خسارتين على التوالي في الجولة الأولى والجولة رقم 2. إن شاء الله الجمعة القادمة 8 من ديسمبر الساعة 7 مساء بتوقيت السودان، مباراة الهلال السوداني ضيفا على النجم الساحلي التونسي في ملعب رادس بتونس بين سبورت اتش دي 8. صوت المعلق العماني خليل البلوشي معلقا على احداث ووصف المباراه. الحكم الغاني دانييل دالاريا حكما او صافره تحكيميه لاداره المواجهه. الهلال السوداني وصل بسلامة الله منذ 48 ساعة إلى تونس. استقبال كان رائع جدا الحقيقة من جانب المنسق العام التونسي اللي كان في استقبال البعثة، استقبال بالورود. مش غريب على العروبة وإن احنا يكون ما بين هذه المواقف. بنقول شكرا لكل العرب، شكرا للناس اللي بتقدم وتبادر بالمحبة. استقبال طيب جدا، فالمنافسة داخل الملعب في 90 دقيقة، لكن نبقى أخوة ونبقى بين المحبة خارج الملعب وداخل الملعب كمان. السفير السوداني أحمد عبد الواحد حضر لمقر إقامة بعثة نادي الهلال ليطمن على البعثة، ليقدم الدعم، ليؤازر اللاعبين وفلوران من أجل تحقيق نتيجة إيجابية تساعد نادي الهلال من أجل إدخال فرحة للهلالات للجماهير السودانية بشكل عام في دوري أبطال إفريقيا. الفريق خاض ميرانو الثاني على التوالي النهاردة الثلاثاء، وبالتالي يعني بينم عن الجاهزية للمواجهة الجمعة القادمة بإذن الله تعالى. نادي الهلال من خلال مشواره في مواجهة نادي النجم الساحلي التونسي 10 مواجهات، بنشوف فيه ندية وفيه منافسة وفيه قوة في مباريات الفريقين. بتجد 5 فوز للنجم، 3 فوز للهلال. مسجل نادي الهلال 11 هدف، مسجل النجم 16 هدف. نادي الهلال في آخر زيارتين لتونس قدر يكسب آخر مرتين راح فيهم تونس. آخر مرة في دوري أبطال إفريقيا سنة 20 كانت أمام نفس المنافس النجم الساحلي التونسي، فاز 1-0 في نفس الملعب وعلى حساب نفس الجولة رقم 3 من دوري أبطال إفريقيا بهدف أطهر الطاهر. 1-0 لصالح الهلال في تونس. كان آخر زيارة لنادي الهلال كانت تخص البطولة العربية، فاز على نادي الصفاقسة التونسي في نفس الملعب بهدف واحد مقابل شيء سجله محمد عبد الرحمن. إذا الفوز خارج الدار والثقافة موجودة عند نادي الهلال، الحظوظ متواجدة لنادي الهلال، خاصة إن نادي النجم الساحلي ليس في حالته الفنية كما كان في السنوات السابقة. ليه؟ مدربه طلع قال الكلام ده بعد نهاية مواجهة بترو اللي خسرها على أرضه وسط ميدانه بهدفين في الجولة رقم 2. قال احنا ممنوعين من الانتدابات، قال ما عندناش لعيبة تقدر تشيل الفرقة، قال لسه لاعبتنا شباب في مرحلة التكوين والتأطير ومرحلة يعني تحقيق الانسجام والخبرة الرياضية. قال هم بعاد جدا عن المنافسة السنة دي، ولكن بيأمل في دعم جمهورهم ودعم إدارتهم من أجل تكوين جيل جديد للمستقبل. إذا ما عندوش الهدف في التتويج، ممكن ينافس على التأهل، لكن بيعرف الناس حقيقة الوضع الطبيعي للنجم الساحلي خاصة في هذه البطولة، إن الفريق يحتاج إلى تدعيمات كثيرة، إن الفريق ما زال في مرحلة تكوين جيل جديد. يبقى نادي الهلال بخبرته بمحترفيه عنده حظوظ، أقول لك حظوظه قوية جدا في هذه المواجهة، وخاصة إنه شايف بيترو اتلتيكو في الجوله الماضيه عمل ايه، خاصه انه عنده روح معنويه عاليه جدا بعد الفوز على الترجي الرياضي التونسي اللي هو كان مرشح لصداره المجموعه في الجوله الماضيه. اذا احنا على مباراه مفترق طرق، مباراه صعبه جدا لكلا الفريقين. فريق عايز ياكد النقطه السادسه ويضرب موعدا في ربع النهائي يقترب وبقوه من التاهل، وفريق يحافظ على اماله في المنافسه وتحقيق النقطه الاولى بعد خسارتين، لانه مدرك تماما في حاله الخساره في الجوله الثالثه مش هيكون له حظوظ نهائيا في التواجد. ده بالنسبه للنجم الساحلي التونسي. يبقى اتكلمت معاكم عن موعد المباراه، عن ظروف المباراه، عن تاريخ لقاءات الفريقين. تبقى نقطة وحيدة وهو إدارة فندق لايكو الذي ينزل فيه نادي الهلال السوداني. عملوا مفاجأة سعيدة كده لفلوران، بيحتفلوا بعيد ميلاده، وعملوا احتفالية للبعثة كلها احتفلوا بعيد ميلاد فلوران. طبعا كده خلصت فيديو النهارده، لكن مكمل معاكم فيديوهات قادمه بنطمنكم طبعا على حاله الهلال، النجم الساحلي، الترجي، المجموعه الثالثه.
أنديتنا العربية كلها. لمزيد من المتابعة لدوري أبطال إفريقيا أدعوكم لمتابعتنا عبر قناتي قناة بنالتي سبورت الأخرى. لايك وشير واشتراك. آرائكم توقعاتكم لنتيجة المباراة في قسم التعليقات. دمتم في أمان الله وحفظه.